ايه يا ست هانم؟ شو مالك؟ بتتدرب، عندها دوري يا زلمة. يلا يلا بدناش نتأخر يا شباب. بس الحاجات دي كتير قوي، مش هتوسع يا بيه. متحمسين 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 مبسوطين مبسوطين على البحر على البحر رايحين رايحين. رعد زيح شوي، بكفي مقعدني بالنص، قاعدة قدام ومادة رجليها. شو كنتي بس جايبة بزر وفستق وشباسس، بدك تموتينا من العطش. مرت عمي هاي اسمها تفاريح. أبو رعد يما وقف وقف، خلينا نجيب بطيخ، خليه يطشطش على قلبنا شوي. وين بتحبي أحط لك إياهم يا حجة؟ ما بدي أغلبك، أحطهم هون قدام عند رجلين المدام. شو؟ أنا ما عندي وسع. رخصتك ورخصة السيارة جاهزين. بحب أبشرك إنك مش متجاوز السرعة. يسلموا يسلموا هالديات، يعني لشو السرعة؟ شو هو البحر طاير؟ بس عندك مخالفة زيادة حمولة ومخالفة نقصان سرعة. معك طفاية وعاكس؟ شكله ما معك. رحلة سعيدة. متحمسين متحمسين مبسوطين مبسوطين وعلى البحر وعلى البحر مقلوعين مقلوعين. جنة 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 الله يا وطننا، حتى نارك جنة. بابا حط لنا أغاني زي الناس. شو تيتا مش عاجبك أغانينا؟ ها؟ وشو يحط لك يعني؟ كارلوس ويسبر؟ بابا بابا وقف بسرعة. إيه لا تقول لي هسه عندك. ضروري، لازم لازم. اصبر يا عبود، هينا قربنا على الاستراحة، بلاش نتأخر. ما بقدر استنى، رح اتفضل. ما حدا يبصبص، شايفكم ها. يا ابو رعد صرنا قاطعين نص الطريق، شو رايك ننزل نريح شوي؟ لا بدناش نتأخر وتلحقنا الشمس. ماما وين السندويشات؟ والبطيخ؟ وهي قاعدة مكانك. خير شو في؟ يما يما شو في؟ حضراتكو قاعدين بمنطقة عسكرية. عسكرية؟ مرة واحدة. بنشرنا. يلا يلا قربنا على الكازية يا شباب. وهالسيارة مش عم تمشي، بدها حدا يدفشها دفشة. متحمسين مبسوطين ضايعين. جنة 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 حتى نارك جنة.